الدرس ديال اليوم غادي نهضروا فيه على لي غولي و لي كونتاكت طومبوريزي، كيفاش الرموز ديالهم، كيفاش لي سامبول اللي كنستعملو باش نمثلوهم في لي شيما الكتريك و طريقة الاشتغال ديالهم. اذا هاد لي كونتاكت طومبوريزي كنلقاوهم في لو مارشي، يعني بزاف ديال الاشكال و ديال لي مارك الى اخره. والشكل اللي هو منتشر بزاف هو هذا، بحال كيما كتشوفوا هنايا. عنده ان كونتاكت اللي هو نورمالمون فيرمي ان سي، و ان كونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير. غير هو كيخصنا نردو البال لواحد المسألة هنايا، هو النوع ديال هاد لو طومبوريزاتور ولا هاد لو كونتاكت طومبوريزي. كاين اللي هما او ترافاي، يعني اون ديلاي، وكاين اللي هما او روبو اوف ديلاي. دونك هاد الجوج هادو تيتشابهو في لا فورم ديالهم بحال بحال، بجوج بيهم تيعطيوني واحد الكونتاكت اوفير واحد فيرمي، غير هما الطريقة ديال الاشتغال ديالهم مختلفة شوية. نبداو بالحاجة اللي كيتشابهوا فيها بجوج، يعني لي اون ديلاي و اوف ديلاي. دونك وجه الشبه بيناتهم هو انهم بجوج بيهم نون اليمونتي، يعني ما فيهمش اون بوبين. دونك هما غير ان كونتاكت اللي كيتركب فوق من ان غولي. كاين عندي الرولي ديالي اللي عنده لا بوبين كتاكسيتا ملي كنعطيها اون طونسيون، وهاد لو كونتاكت هو ان كونتاكت اوكسيليير، يعني اضافي اللي كنزيدو من فوق الرولي، غير هو طومبوريزي. دونك كاينين دي كونتاكت اوكسيليير اللي هما انستونطاني تيتحلو ويتسدو في البلاصه مع ليكسيتاسيون ديال لا بوبين ديال الرولي. وكاين اللي هما طومبوريزي اللي هما كنشوفو دابا. دونك هنايا كيركب فوق من الكونتاكتور بحال هاد الشكل هذا. دونك الكونتاكتور هو لو غولي ديالي اللي فيه لا بوبين كناليمونطيها. فوق ما اليمونطيت عطيت لاليمونطاسيون لا بوبين ديال لو كونتاكتور، الكونتاكتور كيتسد وكيجر هذاك الطومبوريزاتور اللي راكب فوق منه. بالتالي لي كونتاكت ديال لو طومبوريزاتور كيديروا الخدمه ديالهم اللي غنشوفوها دابا، واللي كتختلف حسب واش النوع ديالو اون ديلاي اولا اوف ديلاي. يعني اون ديلاي يعني او ترافاي، اولا اوف ديلاي او روبو. نبداو باون ديلاي. اذا باش نفهموا الاشتغال ديال ان كونتاكت اللي هو اون ديلاي غادي نقارنوهم في الاول بان كونتاكت اللي هو انستونطاني. كما كنشوفوا في هذا لو شيما هنايا عندي واحد لو غولي، يقدر يكون ان كونتاكتور اللي عنده ان كونتاكت مثلا نورمالمون اوفير، وهداك لو كونتاكت نورمالمون اوفير درتو مثلا مع واحد لا لامب، وعندي ان بوطون بوسوار اللي كنتحكم فيه في لا بوبين ديال لو غولي ولا ديال الكونتاكتور اللي بغينا. دونك هنا هاد الكرونوغرام كيبين ليا طريقة الاشتغال ديالهم. دونك زيرو يعني طافي، و واحد يعني شاعل. يعني مثلا انا بالنسبه للبوطون بوسواغ واحد كنقصد بها راه وركت على البوطون بوسواغ، زيرو يعني ما وركتش عليه. وبالنسبه للاخرين، بالنسبه للكونتاكت واحد راه يعني الكونتاكت تسد، وزيرو يعني في الحاله الطبيعيه ديالو اللي هي محلول هنايا، ولا لومب بيان سور واحد هي كتعني شاعله. دونك هنايا اون فوا كنورك على لو بوطون بوسواغ في نفس الوقت، يعني هادشي انستونطاني، يعني في نفس اللحظه لو كونتاكت ديالي كيتسد، لان مع كتسد لابوب مع كيدوز لا طونسيون في لابوبين ديال الرولي، لو كونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير تيتسد. في نفس الوقت لا لامب اللي هي اون سيري مع داك لو كونتاكت راه غادي تشعل. مع كنحيد يدي على لو بوطون بوسوار، اشنو كيوقع لابوبين كتحيد لنا لاليمونطاسيون في البلاصه الكونتاكت تيتحل تيرجع كما كان، وفي البلاصه لا لامب تتطفى. دونك هادو دي كونتاكت اللي هما انستونطاني. غنشوفو دابا النوع الاول اللي قلنا اللي هما لي كونتاكت طومبوريزي او ترافاي، اولا اللي كيتسماو اون ديلاي. اول حاجه نشوفو الرمز ديالهم. دونك الرمز ديالهم سواء كانوا اوفير ولا فيرمي. بالنسبه للو كونتاكت كنرمزو ليه بواحد جوج شرطات، يعني جوج شرطات وحدهم واحد القوس. غير هو داك القوس فاش الاتجاه ديالو هو اللي كيدل على لو كونتاكت واش هو او ترافاي اولا او روبو. لي كونتاكت اللي هما اون ديلاي يعني او ترافاي، القوس دائما تيشوف الفوق اولا تيشوف على اليمين. رسمتيهم هكا عموديا راه كيكون القوس كيشوف على اليمين، رسمتيهم هكا افقيا راه القوس كيشوف الفوق، سواء كان تحت من الكونتاكت اولا كان فوق منه. غتلاحظوا ان القوس محلول في الاتجاه ديال الفوق.
وبالنسبة لابوبين اللي راكب عليها، يعني لابوبين تنقصد بها لو غولي او لو كونتاكتور اللي راكب عليه هذاك لو كونتاكت تومبوريزي، كندير عليه واحد العلامة اللي هي مستطيل وفيه كروة، يعني كتقول لي ان هذيك لابوبين A1 A2 ديال شي كونتاكتور ولا ديال شي غولي راه راكب عليها واحد لو غولي تومبوريزي او ترافاي اولا اون ديلاي. دونك هادشي بالنسبة لي سامبل. بالنسبة للطريقة ديال الاشتغال غادي نفهموها باستعمال ان كرونوغرام. عاوتاني هنايا استعملت ان بوطون بوسواغ مع لا بوبين ديال الكونتاكتور. لاحظوا الكونتاكتور راه عليه ديك العلامة ديال مستطيل وفيه كروة الوسط، يعني انه راه راكب عليه ان كونتاكت تومبوريزي اون ديلاي اولا او ترافاي. وهنا استعمل جبولات، وحدة استعملتها مع الكونتاكت نورمالمون اوفير، وحدة استعملتها مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي. وغنشوفو شنو غادي يوقع ملي تنوركو على لو بوطون بوسواغ. اذا ملي تنورك على لو بوطون بوسواغ، لا بوبين هنايا راه سميناها كا كتاكسيتا في نفس اللحظه اللي كنورك فيها انا على البوطون بوسواغ. غتلاحظوا كان عندي زيرو فيهم بجوج مع وركت مع لا بوبين ديالي عطيتها اون فالور ديال واحد، يعني انها اكسيتي، يعني انها اليمونتي. كونتاكتور دابا راه اليمونت. ولكن بالنسبه لي كونتاكت سواء الاوفير او الفيرمي، هنايا فين كاين هذاك لو روتار او هذاك الديلاي، علاش سموه اون ديلاي، يعني في اللحظه فاش كتشعلو اون، فاش كتشعل تما فين كيسجل هذاك لو روتار اولا ديك لا تومبوريزاسيون. دونك بالنسبه للكونتاكت نورمالمون اوفير تيبقى اوفير، ما كيتقلبليش ليطا ديالو حتى كدوز هذيك 2 سكوند عاد كيتسد. ولو كونتاكت اللي هو نورمالمون فيرمي تيبقى مسدود، ما كيتقلبليش ليطا ديالو، وتيتسنى ديك المده اللي نتا عمرتيه عليها. مثلا في هذا المثال هذا هي 2 سكوند، عاد كيتقلب ليه ليطا ديالو يعني كيتحل. وهنايا بالنسبه لي لومب اش 1 و اش 2 غتلاحظوا لا لومب لي اون سيري مع لو كونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير شنو طرا ليها، مع وركنا البوطون بوسواغ بقات طافيه حتى دازت ديك 2 سكوند اللي عمرت عليها لو طومبوريزاتور ديالي عاد شعلات وبقات شاعله طالما لا بوبين اليمونتي. مني كنطفي يعني كنحيد يدي على البوطون بوسواغ كتحيد لاليمونطاسيون من لا بوبين ديال الرولي انستونطانيمون كيطفى، ما كاينش عندي ديلاي في الاوف، يعني ماشي الديلاي كاين في الاون، هذا اون ديلاي او ترافاي. فاش كنطفي في البلاصه تيكون انستونطاني كيرجع للحاله الاصليه ديالو. نفس الشيء بالنسبه لا لومب اش 2، هاي كانت شاعله من الاول هي شاعله، مني وركنا حيت الكونتاكت مسدود تيدوز، مني وركنا على البوطون بوسواغ بقات شاعله مده 2 ديال الثواني، يعني هذا هو لو روتار ديلاي في الاون في اللحظه ديال الشعيل. تتسالى 2 ثواني كيتقلب ليها ليطا، الكونتاكت كيتحل تطفى لا لومب. مع كنطفي انايا لو كونتاكتور ولا لو غولي، يعني كنحيد يدي البوطون بوسواغ في البلاصه كيرجع الكونتاكت لحالته الاصليه اللي هي فيرمي وتترجع لا لومب شاعله. دونك هادشي اللي كاين فيما يخص لي كونتاكت اللي هما اون ديلاي يعني او ترافاي. السميه ديالهم راه كدل عليهم اون ديلاي. اون هي شعل، هي ميزون مارش يعني لو ترافاي، و ديلاي هو لو روتار، يعني لو روتار كيكون في اللحظه اللي كنشعل فيها. كان الكونتاكت اوفير راه كيتعطل وكيتسد، كان كونتاكت فيرمي راه كيتعطل عاد كيتحل، تيتعطل ديك المده اللي عمرتيه عليها. مع كتقطع لاليمونطاسيون على لو غولي اللي راكب عليه هاد الطومبوريزاتور في البلاصه انستونطانيمون كيرجع للحاله الاصليه ديالو. غنشوفو دابا لي كونتاكت اللي هما او روبو اولا اوف ديلاي. اول حاجه نشوفو الرمز ديالهم. الرمز ديالهم نفس الرمز ديال لي كونتاكت اون ديلاي، مختلفين في هذاك القوس. هنايا القوس كيشوف يا اما على اليسار الا كنا راسمينهم عموديا، اولا كيشوف لتحت الا كنا راسمينهم هكا افقيا. دونك كتلاحظوا القوس ديال هاد لي كونتاكتور لي كونتاكت عفوا كيشوف دائما على اليسار اولا للتحت، سواء درتيه فوق من لو كونتاكت ولا تحت منه القوس التوجيه ديالو اللي موجه للتحت. وبالنسبه لا بوبين يعني لو غولي ما تنديرش عليه اللي راكب عليه ان كونتاكت اوف ديلي، راه داك المستطيل اللي كنديرو كحل، ماشي بحال قبيله درنا فيه كروه، دابا كنديروه عامر هكاك يعني ملون كامل. كتعني ان هذاك لو غولي راه راكب عليه واحد لو كونتاكت
temporisé اللي هو off delay. دونك هنا في الكرونوغرام استعملنا نفس بحال قبيلة. دونك عندي ان بوطون بوسوار وعندي جوج ديال لي لامب، وحدة اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون اوفير، وحدة اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك هنايا قلنا هادو دي كونتاكت اللي هما اوف ديلاي، يعني لو روتار ديلاي يعني الروتار اللي عمرتيه عليهم فوقاش غادي يتسجل في اللحظة اللي كتقطع عليهم لاليمونطاسيون، اللحظة اللي كتطفي اوف ديلاي. دونك هنايا تلاحظوا انني فاش كنشعل الكونتاكتور ولا لو غولي، فاش كنورك على هذاك البوطون بوسوار في البلاصه لابوبين كتاكسيتا، في البلاصه ليطا ديال لي كونتاكت بجوج كيتقلب، اللي كان محلول تيتسد وبالتالي لا لامب اش 1 كتشعل، واللي كان مسدود كيتحل وبالتالي لا لامب اش 2 كتطفى. كيبقاو في هذه الحاله هذه حتى كنقطع انايا على لابوبين ديال لو غولي، وهنايا تيزيدو يستمروا مازال، ولكن تيستمروا ديك المدة اللي عمرتيه عليهم. بحال دابا هنايا H1 لا لومب H1 اللي راكبة مع الكونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير، قلنا الكونتاكت كان تسد في البلاصة فاش وركتي على البوطون بوسوار. دابا اش غيدير مع قطعتي حيتي يدك على البوطون بوسوار، تحيدات لاليمونطاسيون من لابوبين، غيبقى شاد، غيبقى مسدود لمدة هذيك المدة اللي عمرتيه عليها. مثلا في هذا المثال هي 3 سكوند، ملي كتسالى ديك 3 سكوند عاد كيرجع يتحل، يعني كيرجع للحالة الأصلية ديالو. نفس الشيء بالنسبة لا لامب H2. دونك قلنا كانت مع ان كونتاكت اللي هو فيرمي، مع وركنا على البوطون بوسوار مع طفات لأنها كانت شاعلة، كان الكونتاكت فيرمي. ملي كنحيد يدي على البوطون بوسوار و لاليمونطاسيون كتحيد على لابوبين، هنا تيبدا يحسب ليا داك لو روتار ولا داك لا طومبوريزاسيون ديال 3 سكوند. ملي كتسالى كيرجع لحالته الأصلية اللي هي مسدود وكتعاود تشعل لا لامب. دونك هذا هو البرانسيب فونكسيونمون ديال هاد لي كونتاكتور اللي هما اوف ديلاي. كاينين يعني الإشارة فقط، كاينين بعض لي كونتاكت اللي هما on off delay يعني temporisé au travail et au repos. دونك هادو كيديروا ليا هما قلال شوية مثلا في الاستعمال الكتار اللي كيتستعملوا بزاف هما هاد جوج اللي شفنا. هادو اللي on off delay ولا au travail au repos كتلقى هداك الديلاي ولا داك لو روتار كيديروا لك في الشعيل وكيعاود يديروا لك فاش كتطفي. دونك راه باين الفونكسيونمون ديالهم بحال قلتي كيجمعوا بين الفونكسيونمون ديال اون ديلاي وديال اوف ديلاي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس هذا ديال لي كونتاكت طومبوريزي. غادي نخلي لكم واحد التمارين باش نشوفوا واش فهمتوا هادشي هذا مزيان ولا لا. المهم هما تطبيق مباشر ديال هاد لي كونتاكت طومبوريزي باش تشوفوا يعني هما دي كرونوغرام اللي غادي تكملوهم يعني من خلال الفهم ديالكم الفونكسيونمون ديال لي كونتاكت au travail temporisé au travail ou les contacts temporisés au repos. دونك غادي نخليهم لكم هنايا بي دي اف في لو لين ديال يعني لو لين ديال البي دي اف في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو، وغنحطو عاوتاني في مايكروسوفت تيمز في لا كلاس ديالكم.